دراري دراري double moteur تيقول فيها. شحال الثمن ديال هذا خو؟ كاينين الدراري اخوان، انتم اللي كتسولنا على هادشي ديال الليمونات. دابا شي اللي كتغاوتوا مع صحاب الصنف، داكشي مع صحاب الصنف خرج. ال GoPro خدام ماشي داير شنو؟ داير لك هو. شحال الثمن ديال دار الصديق؟ انا 500 روجنا. اهلا اهلا خويا سي محمد، صباح الخير. خويا بخير. هاني الامور، صبحتي؟ الله يسلمك، الحمد لله. صباح زوين اخويا، ياك الاجواء؟ نهار زوين ان شاء الله. غنمشيو للسوق نقلبوا لكم اللاوجه. السوق تكون شي حاجة زوينة اليوم، راه فايقين بكري. نهار الشاب باش كتنشنش الخيله. المهم انا خير ان شاء الله اخويا سي محمد. غنمشيو للسوق ونقلبوا لكم اللاوجه. والدراري متنساوش ضروري واحد like و abonner باش تحفزونا ديما تشوفوا الجديد ويا يلا اخويا، هاي الاله، يلا دير ال départ ديالك عشيري. الدراري دابا الله وصلنا للسوق، ها هو هشام. عشران. تعطلنا شوية طرا واحد ال plan، كاين الحمد لله كلشي ديال الله. المهم دابا حنا ندورو نقلبوا لكم على اللوت ان شاء الله. الدراري كوتشي هادي شحال الثمن ديالك؟ هذيك خويا حتى المتتبعين ديالك غندير معاهم واحد الثمن مزيان، 75 درهم. 75 تقوليه، قلبها قلبها في الطريق. الشاش. ما يلقاهاش من 75. زوينة وعامره، شوف الايد كتبان عامره. لا لا، الله يسهل، راه غيديروها في بواطه كيبيعوها ب 200، كل واحد شحال كيبيع، 75 درهم هاي فقط. كتجي فيه. جربها جربها، هذاك 200 درهم، 16 جنيه. ها انت هبط هذا. بص عليها شويه. تبان مليح. تقوليه تبارك الله وفيها راه الميلاد. هي زوينة اخوت، 75. تبان لك اي شيء. واحد اخر راه تسمع تهز يقول لك واحد 150 ولا مرحبا بك 200 خويا، درهم. راه la page عطيها للناس. قولنا النمرة اللي بغى شي حاجه. مرحبا بك. زوينة شوية. انا خويا انا انستغرام ديالي. نادر انا خوتي فين تلقى شي حاجه. La page. يا هذه page خويا. عنده الدراري، دخلوا تابوناو معاه. مرحبا بك، client يعيط، ها client يعيط، ها شوف اخوتي. دخلوا تابوناو معاه. هذيك 100 درهم. راه حاجة راه confirmé. راه مليون réparation. فاصل 6 في اخر 28 يوم، زعما كاين الناس intéressés. الحمد لله، راه حنا كنبيعوا بالتجاره، هما client كيديو السلعة. ال client انتم اللي بغى كنبقى دايرين شي السويد حاجة مع بنادم. كي داير حتى الجملة اللي بغى ياخذ دراري ما عنده حتى شي. مرحبا بك مرحبا بك. هشام، اش بان لك عشيري؟ اخويا شي. حتى شي واحد ال pneu هشام قداش؟ والله حتى غندورو نشوفو حتى شي واحد ال pneu الدراري قداش. مليحه. اش بالك في هذيك البومبا؟ شوف. ترى pneu غليظ لا موديل. فين هي؟ فين هي البومبا؟ هادي. اسمح لي يا عمو، عفر عواد السير. هايدا لي بومبا ديال 90 هشام واحد. شنو داشي؟ سير عشيري، الله يشجعك نار. صافي هو طالع دابا، خاصنا شي course ياك؟ اه خصك شي. شحال الثمن ديال هذا؟ هو كبير واحد شوية. شحال الثمن ديال هذا خويا؟ 250. 250 درهم ديال البرد. دراري دراري double moteur تيقول فيها 6000 درهم. الاخر ديالها هو 5500 اخر شيء. طن ام 41. ال GoPro خدام ماشي داير شنو؟ لا. دايرها لك هو على الله. هذه ما مجربهاش، خاسر درتها. 8 ديال على جوج. كيفاش كتحيدو؟ مالش. دابا حيدو. تراكش بابا. صافي الشاشة. ما عرفتش. شحال هادي هكا؟ هذيك 600 درهم فلوس. السلام. 800 800 800 800. انا مشي واحد. 800 2500. حط الفازة. امار شاد اخوه. حتى كيكونوا l'afficheur هادو 100%. شاعلة. يلا نضربوا على l'afficheur. Patron، شحال الثمن ديال هادي؟ دراري واحد لا bon، شحال الثمن ديال هادي اخويا؟ 7000 درهم. هاد بيكالا بوش اوربي. من اللي قال لكم ديك 7000 درهم باين هذا يقول لك واحد شي من هذاك. 100 دريال هانتوما 100 دريال. كنا هادشي كامل ب5 دراهم. ياك الرز يقتلك، ياك المزرعة قتلك، والمعده قتلاتك، وعندك الحموضيه في المعده، والمعده طيبة وجمجمه في المعده. جرب قيمة العسل ديال كيركل. راني كنفرقوا كل سيمانه، نقول لهم القلبين كيفرقوا ولاد بحال تعبير، واللي اللي عندي ما خدمتش له اللي تجي عندي هاد الزيت تا هو هذا ما يتكر ما يتشرب. هذا ديال البرودة بوينتيا. اللي قال لك ظهري والروماتيزم وظهري غيضرني وركابيه قتلوني، هاد الزيت ديال البرودة. شكون اللي عندي هاد الزيت كل سيمانه؟ زيت ديال كيركل. دراري patron، فين؟ هاني بخير، هاني لاباس. سير حط بيكالا دراري كان شي ماتش لا حاج. هادي شحال الثمن ديالها؟ 2000 درهم. ساهل صراحة، ساهل. قلت فيها 2000 درهم، لا شي 1000. سميت هذه، سميت الجي شنو كيم غانش كين شي باش غانش جي مليحة صراحة. هذه ديال الكابرا. لا. اسم الكابرا. كابرا كابرا صافي، حيد الشعر لا طرونشي بيكالا. السيروش بابا. امار شادي. هذه امارش. شوف قول، شوف نقول او انا في محل جيت تصور عندي تصور كنشوف عندي انا تجي تصور. والله في عندك شي محل؟ dépôt تاع السلعة ديال بيكالا. الله حفظك. شحال الثمن ديالها؟ 5000. ديال الامار. دراري البيكالات يعطينا 1500 درهم، قال لنا هو 2500 درهم الثمن الاخر ديالها، وباغي في واحد 2000 درهم معاينو في ديك 2000 درهم. كاين غالي على الشينوا عاوتاني، راه ماشي شي marque اللي الشينوا. المهم يكون فيها ال batterie مزيان وهادشي اللي كاين. وقال لك ال batterie مزيان. آه. الله اعلم. قال لك ال batterie واخا هي مزيان. الصراحة هذيك الماركة خوتي كيكون شوية ال batterie، فهمتي، عاشت لك حاله واخا. الدراري اللي كيسولوني كاين اكثر الاخوان كيسولوني، اكثر الاخوان ما عارفين السوق فين جا. السوق راه جا في كازا، سوق سبيتشات من الليل راه معروف، اللي بغى يجي راه كاين المركوب ديال الدراري. pièce ايكالا شهور راه كاين في السوق، هذه معلومة وستة ليكم وصافي. شحال الثمن ديال الصديق؟ 2500 درهم. اخويا خديت هادي، شنو هي هاد اللعيبة هادي؟ عمرني اش دايرة شي لعيبة، اش كيديروا بها هادي الالعاب؟ قصر بها. بحال اش كتقصر بها؟ بحال Play، بحال Play وشاده في يدك. والله الا بحال Play. دابا 2008. عمرني عرفت. مجربين، ما يمكنش اصاحبي انا هادشي اللي غليتي فيها بداك الثمن. لا، هكا pièce ودايره الثمن. غالي، قال لي توشي ديما كنلقاها في السبيشه. والله لا لقيت شي. قسما بالله لقيتها شحال من مرة. هانتوما الاخوان، اللي بغى هادي راه نبيع هادي، فهمتي، يربحني. خديتي دابا ب 410 دراهم ياك، اللي بغى راه يربحني، الله يسهل عليه، يعني 500 درهم روجناها بها وصافي. الدراري واحد 30، شحال الثمن ديال هاد 20؟ 1000 درهم فائرو حرب سيرة شو. هذه القريبينه ديال البرد، هذا هو اللي كيبيع. واش 500 درهم؟ وي هذا هو. شحال الاخر اخويا ديال هاد pièce؟ ما عرفتيش. دابا هي كطلع ال programme. 1000 درهم الدراري. تعاود دابا راه مغيسة مع صبش ديك الشي هو البارح، تبارك الله. الدعوة مغيسة، اللي بغى يجي للسوق والفراغ كتصب الشي ضروري لبس شي بوط ولا شي لعيبة. لا ما لبستيش بوط راه غتغير شي بالك، ما لبستيش بوط والله يا خويا غتحدى، لا ما تجيو من الأحسن. انا الاخر ديال السوق هذا مولي البال، هذا مش مولي البالا، كاين مولي البالا كاين فيه رجال اخر. وين ما كنتش عارف دابا هادي ولا فيها باتريات وقيلا. بلاصة ال contrôle. ها يمكن شحال شي. شحال الله حافظك؟ ها يا شحال، ها يا شحال. 70000. الثمن قالنا دراري 1500 درهم، الثمن قاصي حلاوته واحد. هادو راه كيحلموا هادو. واحد 1800 درهم اللي كاين الحلاوة ديالها 16 شي شان. واش خدام؟ oui دابا بحال دا خدام بشحال كيتباع 150 درهم يا شامل. 30 ما ضيعوك مو، والله ما ضيعناك مو. الله فهمت دي الله. انا ابغى نخلي عندي هاد المواليط الدراري. داير كاين واحد X normal في ال noir، شحال فيها من جي قالي؟ 64. l'état 100%. Officiel. لا بيباس. شحال الثمن ديالها؟ 800 درهم. 800 درهم. قولوا لي في قومي الطيرات. صورنا الطابلة تحت. انت الدراري راه عنده page، اللي بغى يدخل عنده اش كتشوف السمية؟ انت السلام عليكم عزيز، خراني زيك مرانيا. بياري ستور. سعيد، مرحبا مرحبا بك. اللي بغى شي حاجة يدوز عندنا. تحياتي. هانتوما. بخير، سير الله يحفظك ليا. كلشي بال garantie. ماشي الدري راه ماشي هانتوما العبادي. فيديوهات. garantie. اللي جا خوتي للسبيت مرحبا به. اي حاجة هنا بياسه من عندي في الطابله garantie، ما خدمتش مزيان رجعها خذ رزقك. ما كاينش شي واحد ما يديرش معاكم باكا بحال 80 درهم وكنفتحوا هنا، ماشي ديك اللعبة ديال ال retour. ما كاينش دي خسرت لك الجي ما عقلش تجي ديما. غتجي غترجع ديالك. كلشي ناضي. هانتوما. راسك خدام 40 درهم، انا كاع 20 درهم ال rose اللي حداه خدام d'origine ديال واش بغا يشوف؟ Casque ديال الفتيات. هانتوما فتيات تقولوا نسيناكم. ها هو casque في ال rose ب 20 درهم. 80 درهم، ها هو شوف ودخل la page. هذا باب في ليزيات في مكانة في سماطي 40 80 درهم. 110 درهم. Galaxy Pro. ثمن خيالي، 110 درهم ما يوقعش. دراري. 40 درهم ليزيات، 40 درهم وال garantie. وال garantie من الفوق. انت كاين شي واحد غتجي للسبيش غيبيع لك ليزيات ب 40 درهم و garantie. كلشي garantie هنايا اخويا، كلشي. ها هي الطويبله، اللي بغى شي حاجة يجي عندي. سير السي محمد جرب. اخويا ال casque هذا. سير، ويلي ويلي. ولكن في واحد الحديدة دخلت لي، واه. جا معاك نادي سارة. ترى هذا هشام هذا كلشي بغى يدخل عليه. air fryer باقا بزيتها بس بغى يدخل عليها. صادق شامان ديال هادي قداماش تا بغيت ريسكت. يلا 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 تسطيش انت. السوق راه عامر تبارك الله. الجلابه 2800، الجلابه 140، ريتنا ريتنا ريتنا. راه ثقيل هذا الدراري بزاف. حتى الزيادة شحال ثقيلة، انت قاعد تضوي بحال هكا يضوي وثقيل اصاحبي، محنك باش تضوي. هذا بغيتي تضرب شي واحد ضرب فيه الضو. عمي. ماشي غير عمي، راه غيطفيه. ديال ال PC. شنو هي؟ اشكون ديال ال PC الكاميرا؟ سول. هشام الدراري عطاه في ديك، عطاه في مالك عشير. ها اخويا هشام، اش بالك في ديك طرونشيني؟ شحال طيشي؟ عايش اخويا 4000 درهم. 4000 درهم، لان الثمن الاخر ديالها هو 5500. انا 200 درهم الدراري مبغاش يبيعوا لنا. مضروب. باطو بمليون مليون مليون مليون. مخلص باطل. ريال فري باطو خلصونا مليون و 40000 ريال منه ومليون مني، عاد مازوط وعاد l'autoroute هي ثلاثة. وعاد الديوانه وعاد هي شي أربعة في المجموعة. الله يسهل، الله يفتح حتى البيع. يلا مشي. ما عندك حتى حاجه، الله يسهل الله يسهل الله يسهل. ما عندك حتى حاجة. صح انا دابا شتي كتغاوتوا مع صحاب الصنف، داكشي مع صحاب الصنف خرجوا على الصنف. يلا صاحبي. شوف راه هكا الشجرة. كنت نشوف. 50 درهم على 20 درهم. يقول لك شحال الثمن ديال هذا؟ الثمن 500 درهم مهرس ياك؟ مهرس. 500 درهم. ماشي انت شنو؟ راه الباطو. خاصو كان. راه كلشي لا في الشوط. يلا مشي. راه هو راه غالي، خلص الباطو هو والديوانه ومخلص. قال لك الباطو من هنا والباطو من هنا، راه بالسيف ما يقول لك 500 درهم ومهرس. حط خوش الناس. الدراري عطيناه 500 درهم في ال trottinette باش يبيعها، ولكن فيها ال erreur، راه تعرف erreur يعني راه ما كتزيدش، خاصها تصاوب فيها شي problème يطلع لك ديك ال erreur، راه خاصها تصاوب. باغي قال اخر ثمن هو 800 درهم. طالع الي تخيل الدراري. عنده ال chargeur لا. بالنسبة لل charge 25. ال charge عادي راه مسمار. ال chargeur عادي. شحال غادي كتطور. شحال الثمن؟ شحال 40 50 خويا. وات هذيك 40 كنا ما نحيدو لك منها راه غالي والله. خويا الشمس بواحد البيكالا. اخوان انتم اللي كتسولنا على هادشي ديال الليمونات وهادشي راه كاين، راه موجود في السوق شهرين، وراه كاين بزاف هادشي ديال الشنيورات، قطيع ديال الليمون، هادشي ديال الجليج. كاينين الدراري صراحة هذا راه واخدين معنا حنا شي ريج الثاني وما عرفتش شحال قال لك بعدا كتعاون. هذه الكروات اللي فيها الكروات هذه من الاخرين يا ما جوردن. هشام خاصك شي جوردن. انت هاد الله يشهد ما هيش هاد الكحله هادي انت ديال الشروط هاد الكحله والله يشم هيش. وي ترى ديال الجرادة ديال لونطرين زعما ما تفدعمو حتى لا والو، تحس بالراحة. شحال هادي؟ هذيك 180. 180. انا كيقول لك الثمن كيف حيدك تحيد لي واحد تاخذ من الفلوس ما غتلبسها شي غير original. غتكون original، غتلبسها غتحس بالراحة. مقياس ولا بقاو شي ضرا خرج لك سير اللي هي قيس راه هو كرسي راه. واش نجيب؟ لا مشي واش قيس. هذا خويا تحط بوها في الارض. ها تبع ما دخلتيش رجلك اصاحبي، تا هي رجلك فين باقا؟ زيد ها صباعك باقا ما وصلوا للحد. زيد زيد ها زيد. صغيرة ترى لابس تقاشر. شحال كتلبس انت شحال؟ خصك تكون الصبر ديالها الا ما كانتش مرتاحة. والله يلقاه راش مشى في هشام هذا. هذا هو واخد واخد سكوتش سكوتش والرولو يسولو فهم بغاش يجي خاوي. قال خاصو ضروري يا عمر. قال لك جي تجي اللهم نجي خاوي بقى راش. دابا راه ما شافنيش دابا ها هو يجي. والله الا قراش شوف سيدي هشام. هشام جبارك واخد اخويا قراتك الشمس. المهم كتلقى ما كتاخذ كتبقى تاخذ وتخرب. المهم بعدا باغيش يرجع هو خاوي. هذيك الشيء اللي طلع من الصباح راه ما باغيش يرجع خاوي. اي حاجة ناخذ اي حاجة خا عرف ياخذ براس ماله. ميناجي. هذه النهاية ديال الفيديو. اللي تفرج ما ينساش معه حط like. و abonner و partager، يوصلكم ديما الجديد. راه اللي بغى شي حاجة كما قلت لكم في الفيديو راه يتواصل معايا، راه ما خليتها لكم. غنعاود لو وصلت لهنا 06 46 28 61 76. بغى شي trottinette ولا شي بيكالي صوني ليا. اللهم سير اخويا، طريق السلامه.